اذا مو قدها. حكي زايد ما اريد. اذا مو قدها قول انا مو رجال وما اريد اتزوج. حكي زايد ما اريد، اذا مو متوافق ما اتزوج. اخذك وغصبا على امك. هاي ايش يصير؟ الله بالخير عليك، رادتني جنة لو لا من الاخير. وينكم انك انتي؟ بس يوم غير يكون نفسه انجازك خما يتقدم لك حافي، اني رايد تحافي. يوم عندي شلون اقتراح، هذا تطبيق اسمه واو، باشتراك سنوي 25,000 نقدر نشتري كل شيء منه بسعر الجملة، فنجهزهم بضاعة أصلية وما تكلف. ولك التجهيز مو بس مكياج، لا يوم هذا تطبيق لكل العائلة، للزلم للنسوان، باعي باعي باعي، حتى هدايا تجهيزات طلبة عينك وما تشوف، وكل شيء بسعر الجملة. واو سباقة فعل الخير بنيتي، بس خاف يطولن لما يوصلن واحنا نريد نفرح بيهم هالايام. ب 24 ساعة طلب بالباب. واو بس يما خاف ليالي ما يعجبها الشيء وتحب هي تشتري بنفسها. اصلا اموت على الاونلاين، واذا ما عجبني شيء اراجعه. صحيح عندهم استرجاع خلال 72 ساعة. لا مبين فاخر هذا التطبيق، ضروري نوصي من عنده. يلا نقرا الفاتحة. بس انا عندي سؤال، اذا العروس ما عجبتني يمكن استرجاعها خلال 72 ساعة؟ واو.